السلام عليكم الاخوان. الا قلت لكم كاينه علاقه بين هذا الشيء اللي وقع مع توتنهام والمنتخب المغربي ديالنا، تيقوني وتبع معايا الفيديو باش نفهمك شنو هي العلاقه. كاين واحد الفرضيه سميتها حلاوه اللسان ديال الالقاب. كاين واحد الفروق اللي ما خلاو ما داروا، ما قدروش يربحوا شي لقب، بحال مثلا المنتخب المغربي ديالنا اللي في كاس افريقيا ما خلينا ما درنا، في الاخر جنوب افريقيا جات احسن نسخه ديالنا مع المدرب وليد الركراكي ومع ما عرفت شكون، مع زياش وحكيمي وكذا، وما قدرناش نديو داك اللقب ديال كاس افريقيا اللي كنحلموا به ليل ونهار. فتوتنهام كان واقع على نفس البلان، وبزاف ديال الفرق اخرين وبزاف ديال اللعابه واقع لهم بزاف ديال البلان بحال هذا البلان اللي واقع لنا في المنتخب المغربي، كيحلموا يربحوا شي لقب وما قدروش يديوه. ولكن في 2025 سبحان الله الامور تيسرات مع هاد الناس هادو وتبدلات، الوضع تبدل. فتخيلوا معايا توتنهام ربحات اصاحبي لقب 17 عام. تخيل سون قال لهم 10 سنين وانا كنحلم نربح شي لقب مع هذا الفريق، وانا كنحس براسي عطيت للفريق بزاف، خصني شي لقب قبل ما نسالي المسيره ديالي او لا قبل ما نمشي من هذا الفريق. وتحقق، ولقب ثقيله معلم، اوروبا ليغ راه ماشي شي لقب صغيور، منافسه كتكون فيه، تكونوا فيه فراقي واعرين. هاري كين مباشره من 13 الموسم بعدا، بالمناسبه 13 الموسم هو مع توتنهام ما قدر يدي حتى شي لقب صاحبي، بزاف ديال النهائيات اللي لعب وبزاف ديال ما عرفت شنو لقب ما قدرش يربح، لدرجه ان هاري كين ولاو تيوصفوه بالمنحوس مسكين. مباشره من بعد ما مشى لبايرن ميونخ 2025 دا اللقب ديالو. دونك هنا غادي نرجعوا للمنتخب المغربي باش ما نطولش عليكم بزاف. 2025 غادي نلعبوا كاس افريقيا في بلادنا ان شاء الله، غادي تنظم عندنا كاس افريقيا. دونك هذا الكاس ديالنا المغرب حتى هو فريق واعر، المنتخب ديالنا احسن منتخب في العالم كاع انا بالنسبه لي. ولكن للاسف الشديد ما عندنا حتى شي لقب. راس لافوكا مسكين عيا ما يتفلسف، عيا ما يدير، ما قدرش يجيب لنا كاس افريقيا. الانجاز الوحيد اللي قدرنا نديروه هو انجاز كبير الحمد لله، ولكن ما كافيش، خصنا لقب معلم، خصنا نجمع كاس افريقيا ديالنا ان شاء الله هذا العام. وهذه النظريه انا كنت قريت عليها سميتها حلاوه اللسان. كيكون شي واحد خايب وحلاوه اللسان كيقدر يجيب شي ساطه مزيانه، نفس الشيء المنتخب تيكون مزعلك ولكن بحلاوه اللسان غادي يجيب لقب نار. كيفاش الله اعلم، المهم فهموها انتم. وتهلاو الاخوان، عندكم شي حاجه زيدوها لي في التعليقات ونتشوفوا في شي فيديو واحد اخر. يلا تهلاو.